تعالي نغطس هنا. يلا بينا. هتعملي ايه يا بت انت وهو؟ اقعدوا. في ايه يا مامي؟ ما تسيبيهم يلعبوا. اسكت انت يا بت، اقعدوا هنا العبوا في الرمله. لا انا عايزه العب في الميه. طب اقعد بدل ما العب في وشك. ميسي. الجو جميل قوي. لا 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 لا، اعدلي نفسك يا بت. اهو بصي عملت كرة رمل. انا مش عارفه اعملها. طب خدي دي. العبوا مع بعض كويس بقى. شوف لنا بتاع الجيلاتي اللي هناك ده، تاكلوا جيلاتي. اجري بسرعه قبل ما ماما تشوفك. يلا عشان ننزل الميه. تعالى يلا انت وهي هنا. خلاص يا ماما. تعالي يا بنت الجزمه.